على سلامتكم les filles ومرحبا بكم في فضاء صوفي. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى احسن الاحوال. La vidéo تاعنا اليوم راح تكون différente parce que مانيش حنهضر لكم على un parfum, mais plutôt رايحه نهضر لكم على le produit اللي يثبت لنا le parfum باش le parfum تاعكم يدوم لكم كتر وكتر ويتفيكسا معاكم. كنتو بزاف سقسيتوني على واش نستعمل انايا personnellement باش نفيكسي le parfum تاعي، وانايا راني عند وعدي واليوم جبت لكم هاد le produit. Mais شوفوا، قبل ما نهضر على هاد المنتج نعطي لكم سر صغير. La première des choses يا les filles، نظافة الجسم، c'est-à-dire استعملوا gel douche اللي تكون ريحته تكون قريبة على les notes principales تاع le parfum. و la deuxième des choses, hydrater la peau، وهذا هو le vrai secret, c'est-à-dire الجلد لازم يكون مرطب، وكي يكون الجلد تاعكم مرطب le parfum رايح يتفيكسالكم ويدوم لكم كتر وكتر. انا le produit كيما شفتوا راني نستعمل actuellement Nutrix Royal Body من Lancôme. بصراحة هايل، عنده une forte hydratation, une texture كاش نقول لكم مريحة، واهم حاجة عنده un parfum frais، نقدر نقولوا sans parfum, il est neutre، يعني يتماشى مع كامل la collection de mes parfums. على بالكم انايا je suis la personne اللي تحب تبدل les parfums، ما عنديش un parfum signature, donc هدايا يتماشى مع كامل les parfums. وشخصيا ما نحبش la vaseline، كاين بزاف اللي يثبتوا العطر تاعهم ب la vaseline, mais انا نحسها ثقيله وزيد تتلاصق. Mais هاد la crème ولا هاد la lotion hydratante تخلي لي la peau تاعي hydratée très très bien، وزيد elle est très légère على الجلد ويشربها تمتم وما ديرش هذيك la couche المزعجه. و la chose la plus importante كانا ما تتعارضش مع حتى parfum. Le flacon كيما راكم تشوفوا تاع 400 millilitres, c'est-à-dire القرعه كبيره تبقى معايا مده طويله، تشد لي و elle est parfaite pour l'usage quotidien. ونحب نزيد لكم حاجه مهمه، كيما كامل les filles ما نحبش نغامر ب la peau تاعي ولا بالجلد ديالي، ماشي يعني n'importe quel produit نديرو فوق la peau تاعي وخلاص، non، لازم تكون ماركه معروفه. وهنايا رانا نحكيو على Lancôme, c'est-à-dire une marque de luxe et de confiance. استعمليها وانتي مرتاحه، ما تخافي من les allergies، ما تخافي من les problèmes de peau. بصح il est important de lire la notice. هنايا في la notice من اللور مكتوب عليها يعني تستعمليها على كامل الجسم، à éviter le visage، يعني ne pas appliquer sur le visage، يعني ديريها غير على لحمك. الحاجه اللي تعجبني فيها بزاف يعني ماشي غير l'hydratation، تعطي لك واحد la sensation délicieuse, la sensation تاعها، الاحساس اللي تعطي لك هايل، والبشره تاعك تولي ناعمه، تولي très douce، وفيها هذيك la brillance الخفيفه، يعني la peau تاعك تبان صحيه مرطبه وفيها natural glow. كي تحطي البارفان فوقها الريحه تلصق فيه كتر وكتر، alors وتفيكسا مليح وتدوم لك كتر، حتى la projection تاع البارفان تاعك تولي plus douce et plus belle. يعني شوفوا هنايا خطوه صغيره mais الفرق كبير. ونزيد نقول لكم بلي تناسب كامل انواع البشره، يعني surtout les peaux sèches. كل وحده تحب تثبت le parfum تاعها، كل وحده عندها collection تاع les parfums، ما عليها غير بهاديه. وزيد بزياده elle est parfaite لكل وحده تهتم بالتفاصيل تاعها. السعر في الجزائر نقول لكم 800 الف حتى المليون à peu près, parce que c'est une marque de luxe. انا نهضروا هنايا على Lancôme, c'est-à-dire ماشي الارخص mais la qualité تاعها تبان. انايا بصراحه حبيتها بالبزاف pour l'hydratation تاعها، ال parfum frais ديالها، en plus ساعدتني باش نفيكسي le parfum تاعي. Et la chose la plus importante, عطات لي une sensation luxueuse في la routine quotidienne تاعي. إذا حبيتوا la vidéo تاعنا اليوم ديروا j'aime وقولوا لي واش تستعملوا باش تفيكسيو البارفان تاعكم. ما تنساوش تشتركوا في فضاء صوفي parce que دايما نشارك معاكم اسرار صغيره اللي تبدل لكم تجربه كبيره. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله، restez branchés، مع الف سلامه.